اليوتيوب. الموضوع سهل وبسيط، هنحتاج بس برنامج اسمه إدارة الملفات اللي هو هحط لكم اللينك بتاعه تحت في الديسكريبشن. أول حاجة بنروح لبرنامج اليوتيوب ونختار الفيديو اللي احنا عايزين نعمله داونلود. هنختار فيديو صغير عشان لما نيجي نحمل يكون يكون سهل في التحميل. هندوس على اللي هو الثلاث نقط اللي في الجنب دولت، نختار اللي هو الشير. بعد ما نختار شير بيطلع لنا الاكشن بار اللي تحت نختار كوبي لينك. بعد ما خدنا كوبي اللينك بنروح على البرنامج بتاع إدارة الملفات. أول ما بيفتح معنا بيفتح الصفحة ديت، بنحط الرابط اللي احنا عملنا له كوبي، بندوس دوسة طويلة بيطلع لنا البيس بنحطها، وبعدين ندوس على تحميل. بعد ما بندوس على التحميل هو بيعمل بروسيس لللينك وبيطلع لنا 3 خيارات كده. في خيارات اكتر زي ما احنا شايفين، او هما 3 خيارات الاولانيين دول يعتبروا اهم حاجة. اول خيار اللي هو الصوت بس، لو انت عايز الصوت من غير الفيديو، او عايزه بجودة متوسطة او جودة عالية. في طبعا جودة عالية جدا وجودات مختلفة، ممكن تقدر تختار اللي انت عايز منه. هنختار احنا دلوقتي مؤقتا عشان وقت الفيديو جودة متوسطة. بعدين هنلاقي نزل في التنزيلات تحت في الاكشن بار اللي تحت هنلاقي فيه بدأ ينزل زي ما احنا شايفين، والداونلود سريع ومفيش في اي حاجة، تم تحميله بنجاح. الفيديو بعد ما بينزل بنروح في الملفات تحت هنا، ندوس على ملفاتي، هنلاقيه موجود هنا في ملفاتي. بعد كده عايزين نعمل له حفظ في الصور والفيديوهات بتاعت اللي هي موجودة على التليفون. بندوس على 3 نقط اللي في الجنب دولت وبيطلع لنا المنيو ديت، بنختار منها في كذا حاجات. برنامج مفيد جدا لو انتوا عايزين تجربوها، بس اللي احنا محتاجينه هنا اللي هو تصدير. هنعمل حفظ لألبوم الكاميرا اللي هي عاملة زي الديسك، فلوبي ديسك. طبعا ادانا هنا نوتيفيكيشن فوق تم الحفظ بنجاح. لو احنا رحنا هنا على الصور والفيديوهات بتاعتنا، هنلاقي هنا نزل الفيديو زي ما احنا شايفينه كده. و الموضوع سهل وبسيط ومش محتاج اي حاجة. لو عندكم اي استفسارات ممكن تكتبوا لي تحت في الكومنت وانا برد عليكم. ولو عجبكم الفيديو ارجو منكم اللي انتوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم، اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.